قادة وميدو. C'est qui youtubeur algérien اللي ما يضحككمش؟ اليوتيوبر اللي راح في راسي، اليوتيوبر هو Pour moi, les pires créateurs de contenu اللي انا عندي انايا c'est شوف، على اساس خصنا نليمينو واحد انا شاكين فيه باش ما يطيحش فينا. صرالو un problème de santé. Décrivez لنا هذا le problème de santé اللي صرالو كيفاش قدام المشاهد الجزائري. قدام المشاهد الجزائري. اللي راه باين لي باللي هريسه. Non non non، ما يتاليمينا والو سي مورا. السلام عليكم. وعليكم. كراك داير؟ لاباس؟ لاباس. الحمد لله. الصحة لاباس. مالك راك جيعان؟ علاش جيت هنا؟ قالوا لي بلي كاين واحد ال concept جديد مشاو فيه ماكله شابه. ماكلة شابة؟ واه. يا ما راك فاهم فيها والو كاع. كيه؟ ها والله ال concept هذا الطبة سبيطار، هذا هو ال concept هذا. مرحبا بكم، رانا عاود ولينا بقوة في la chaîne principale وما راكمش واجدين راه جاي. Est-ce que غادي نولوا نسيو au maximum نخرجوا فيديو في السيمانة في la chaîne الاولى؟ باذن الله، الا كتب ربي ولا نجمنا عليها نروحوا نجمعوا بلاصتنا. واه. شنو قلت عليها؟ مع les invités تاعنا parce que راهم وحدهم، donc vas-y. صاي. بقوا على خير. السلام عليكم. Hola، السلام عليكم، مرحبا بكم. Hola chicos. مرحبا بكم في la nouvelle vidéo تاعنا. رانا des invités عند قاده وميدو. قاده وميدو، مرحبا بكم. سموه ميدو. شو ولا اسم شباب، معليش. انا je valide، انا je valide. مرحبا بكم خوتي في la nouvelle vidéo تاعنا تاع هاد السيمانه. هذا ال concept راكم déjà شايفينه في هاد la chaîne، ماشي الخطرة الاولى ولكن درتو déjà. داروه مع رادمو ويوسف جديد. جي دي اش او شرب يوسف. بعد نشوفها. خلينا خلينا. Il a fait des choses، il a fait des لا قال قال لا قال قال. قال ولا مازال، خليه خليه. Donc الكاميرا راهي قدامكم. يوسف قال وانا غادي نقول وربي كبير. ان شاء الله كم تفهموا واش راه عندنا قدامنا. Alors هنا عندنا des jus، عفايس مخدومين بصوالح bien les fruits bien كاع، وكاين عفايس مخدومين بصوالح bizarres. Bizarres. Par exemple في هاد les jus كاين jus مخدوم بالهريسه. بالبصل وكذا. هريسه tu vois. والعفسه c'est que كاع عندهم couleur شابه، كاع عندهم واسمو اللي دارهم فوزي، فوزي دارهم ب des couleurs شغل يبانوا كاع standard، كاع شابين، كاع les couleurs شابين. فوق الكيسان كاع صوالح شابين. تما Donc روح انت وفيق مشى غادي شغل حنا نقول لهم مشى تشربوا، سما انا نعطيه question نقول له غادي زعما par exemple تشرب هذا، وانا ما باليش est-ce que هذا مليح ولا ما ماشي. تشمش، ما تقدرش تشم. Par exemple ارقام، عندي سؤال ليك بصح كون ما تجاوبش تشرب هذا الاصفر. Donc خوتي هذا ال concept شي يقول غادي نعطوهم des questions les vraiment bizarres لي كيما نقولوا يحطوك في des situations les gênantes اللي ما تقدرش تجاوب. هذا هو le but، و le but ما تجاوبش باش تشرب. ولكن قبل ما نبدو بغيت نقول غير عفسه صغيرة، شغل هذا الفيديو entertainment، انا نضحكوا تما شغل ما كانش كاع علاش توسوسو ولا كل شيء راه ضحك، انا بين نضحكوا بين نفوتوا وقيته شابه. واللي توسوس راني عليه. هذه هي بالتالي. علاك تقول هكا est-ce que مادام les invités تاعنا تاع اليوم جايين شغل ما شاء الله de haute gamme. الله يسلمك. انا نعطيكم l'honneur نتوما تبدو parce que نتوما في ناس ليا. صح. تفضلوا تفضلوا، انا اني كي شغل راني bien، راني فرحان، راني مع خوتي، راني à l'aise، تفضلوا. تبدا انت. لا نبدا معاك، احنا on est team. À l'aise à l'aise، ديروا كيما تبغوا. قاده وميدو، c'est quoi ولا c'est qui ال youtubeur algérien اللي ما يضحككمش كاع والو؟ Est-ce que زعما obligé يدير كوميدي؟ اللي ما يضحكش. لا يدير كوميدي. يدير كوميدي بصح ما يضحكناش. ما يضحككمش. Est-ce que normal كون يكون حبس la comédie ده؟ راسك يوتيوبر ما يضحكش. براسك المهم دار كوميدي à un moment donné في حياته. في يوتيوب وما يضحكش. هي d'un côté نهضروا سي ميلو نتفاهموا بيناتنا parce que هادو تما بداو direct شغل باش نهضروا نيشان، un youtubeur ما يضحككش ماشي عيب. اعطيني يوتيوبر اللي شوف شوف، l'humour est subjectif. Exactement. كل واحد كيفاش كل واحد voilà. Balancez balancez، بركة ما بركة بركة. On négocie ارقام، c'est chaud c'est chaud، on négocie، حنا on est des youtubeurs، on respecte كاع les youtubeurs تما. إيه، ماشي ما عندهاش قلة احترام عندك. انا les vidéos تاعي شغل ولادي، فاهمني؟ سما واحد يجي هكا يقول لي les vidéos تاعك ما يضحكونيش. Normal، كاين عباد ولادهم مزعوقين شغل. Non mais عندك صح شريكي، par exemple اذا كي تكون تبغي عفسه و déjà تحط فيها كاع واش تبغي وفيها كاع وقتك وال énergie تاعك وبال détail وبال seconde، راك فاهم، la moindre chose تنشعك tu vois، ce qui fait que هذا الانسان اللي غادي تقول له اسمه غادي vraiment ينضر يتقاس. تفضل تفضل تفضل. Plus شغل جاته من عند collègue تما صبعه متينة. خيروا تشربوا ولا تجاوبوا؟ انا نجاوب. اليوتيوبر اللي راح في راسي، avec tous mes respects، je respecte هاد اليوتيوبر وكاع، هاد اليوتيوبر هو نشرب ال jus، ما غاديش نجاوب. وانت ميدو؟ انا نشرب ال jus. صح كاينه عفسه، خصنا ناليمينو واحد ال jus. اللي راه باين لي باللي هريسه. Non non non، ما يتاليمينا والو سي مراد. شوف، العفسة خصنا ناليمينو واحد انا شاكين فيه باش ما يطيحش فينا، راك فاهم؟ هذا شوف la texture تاعو، regarde-moi cette texture. او خاطر. Regardez-moi cette texture. خلطوه bien sûr، bien sûr خلطوه. من فضلك نخلطو حنا، معليش؟ لا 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 اخويا. C'est bon، c'est bon، طلع. لا لا، معليش معليش. طلع زعما. ايوا. دوكا والله تفضل. كاينه عفسه غادي تجبدوا. لا لا، ميدو ميدو. هو الاول بعد. لا لا ميدو، لا لا، ها يا ميدو. Plan serré. واش شربتو؟ واش عنده ال goût ديك اللي قرا الويندوز بلوطه. ما كاش goût باين. مالح بزاف. مالح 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 بزاف. Éliminé. شو ولا هذا شمسو؟ ملح اللي وقيل. نيشان. بصح ما شربتوش بزاف كاع، على بالكم؟ شربتو. ما شربتوش كاع بزاف، جايحين ديروا لهم ماشي j'aime. مالك تاك. او زيد عليها ودخل فيها. والله الا في كل من صرت. ما شربتوا والو، بركة ميدو، بركة بركة بركة. ميدو. مالح بزاف. مالح. انا مالح. عصري شربت قرعه تاع. مالح مالح مالح. Exceptionnel، لا كي داير. سمحوا لي، نقد ناكل هذا الكيوي؟ لا لا. لا، ريح. لا لا، ريح. Next question. Next question. Donc Anecdote جماعه، راها زوج تاع الليل، 2:30 تاع الليل. ثلاثة ثلاثة. ثلاثة. ثلاثة، واو. أنا عندي واحد موجه لينا بين زوج. لا، هذا السؤال موجه directement لخويا وحبيبي مراد. اه صح. C'est كعفسه visée، ياك فاهم؟ Non، c'est pas كاع visé. عفسه visée من Non. البداية. Non، سي مراد، عندي une question. كيما على بالكم كاع وكيما شفتوا le court métrage international تاع زومبي اللي افتخرنا به، لو كان يقولوا لك مراد، par exemple في الزومبي تورناو معاك زوج، ارقم ويوسف، كون يقولوا لك اختار واحد فيهم تبدله، تقلعه ودير واحد اخر، شكون اللي تقلعه؟ بشكون تروبلاسيه وعلاه؟ Vrai سهلة هذه. اه، c'est pas سهل. Pas سهل، عندها. Vrai سهله. هي شوف، هي باش نريبوندي لك la question، ال rôle تاع زوبعة genre دابزنا انا وياه زعما ماشي دابزنا. ماشي دابزنا. دابزنا، كروشينا باش تاع artistiquement تاع شكون يديرها شكون ما يديرها. شوف، faut savoir que زوبعة درنا له casting تما، malgré شغل درنا عفسه تاع يوتيوب et tout، حبينا نخدموا عفسه dans les règles de l'art، تما نمدوا الحق لكل واحد. كان يوسف وكان واحد اخرين. Et pour nous c'était شغل يوسف، c'était ال rôle تاعه en tous les cas pour moi. هي وخرج bien، خرجها bien، زاد غنى، زاد حفايس، كان بزاف صوالح spontanés زادوا فيهم. Et رستم c'est ال co-writer هكا يقول تاع le truc هذا، donc impossible، tu vois، et c'est ال rôle تاعه، tu vois، donc اماجي اماجي. اماجي. اما جو انا تبان لي ليلو دير فيها confiance، بغيت نقول لك الاحمر تما رانا Parce que يبان الهريسه. Donc هو ما يبغيش الهريسه. انت ساعة درت وقلت لنا الاحمر منا، voilà، تفضل مراد. بسم الله. يقد صاحبك يشرب معاك الا صاحبك تما هذيك دبر راسه. الا يقول لك زعما او بنين وكاع، ماشي تقول لي لا. ما تشامش ما تشامش. تشمش، t'as pas le droit تشم مادام. La grimace. غادي تشرب وتذوق. بسم الله يا ربي. شوف واش شرب صاحبي، شوف. شوف شوف فيها. ايش فيها مو؟ والله ما على بالي، هريسه. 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 Annulé. اليمينا الهريسه، تما من زهرنا قلعنا زوج اللي مشي ملاح من ال début. La question اللي قلتها لك من قبل ودنا. واه. واه صح، قاده وميدو، ميدو قاده غير كيما يوسف قديح، يوسف قديح اللي نحيوه، يوسف GDH، صرا له un problème de santé. ديكريفيو لنا هذا le problème de santé اللي صرا له، وين exactement، كيفاش قدام المشاهد الجزائري. قدام المشاهد الجزائري. هي شغل ما بقاش نحكي لكم parce que مش عارف، ما عنديش l'accord تاع يوسف. Exactement، يوسف جاي انسان discret. واه. ما يبغيش. راسك انا. قد يوسف يزعف منا à vie تما. خوتي اللي تعرفوا بلي vraiment مرض مرض، تما دخل السبيطار وكاع. Donc لا. Ça va le briser تما ماشي. خير لهم يا. Je pense que هذا. اه يبان سموث هذا شو. لا لا، règle جديده، اعطوني شويه، اعطوني باي كي تجبدوا جبدوا صح، ماشي. ماشي. جبدنا صح. لا لا لا. والله لا جبدنا. لا، أنا شربت. مالك شهر ناقص، مالك ما غادي يشربوا من هذا. واه. راكم sûr. Sûr. انا تبان لي هذا. لا لا لا. لا. لا لا. باي هي زعما impossible يكونوا زوج d'affilée حمرين ماشي ملاح. اه فوزي ما تدريش، c'est un fou فوزي. هريسه. انا. ميدو. On a perdu ميدو خاوتي. ميدو خرج من السباق. Voilà. واو. لا لا. اسمح لي، بصح de quel droit مراد راه ياكل في الكيوي؟ قلت لي انا لا. لا moi صح، وعلاش راك تاكل الكيوي؟ ما باليش. لا. شكون لا. طاك القانون؟ شكون طاك؟ والله سخفت عليها. واش ميدو؟ عليها. ديك ريه كده. ريق على روحها. اه كي داير. نقد نوصف لكم عفسه يطلع للنيف. Direct. هاد ال question شوية واعره. هاد ال question غادي يشربوا الجي. هاد ال question شغل نتمنى ما نكونش في بلاصتكم. شغل الحمد لله مانيش في بلاصتكم parce que شوية واعره. سؤال لكم للزوجه. بين الزوج. Oui. عطوني le meilleur et le pire influenceur في كاع الجزائر بالنسبة لي. تفضلوا. Le meilleur et le pire influenceur بالنسبة ليا في كاع الجزائر. تسمى غير تعطونا deux noms. ثم نزيد نوصف لك اكثر سي ارقام موسي مراد، غادي تعطونا افضل مؤثر في الجزائر، اسوء مؤثر، اسوء كاش تحته كاع فوقه. وحنا علاه سقسيناكم هاد la question؟ باش تشربوا، هذا ما كان ماشي بينا نعرفوا. بالك عندهم، انا je pense عندهم courage غادي يجاوبوا. شوف، انا بالنسبة ليا كاين عباد اللي je suis fan، je suis super fan، كاين عباد اللي je suis pas fan، normal عادي، mais j'ai pas envie genre ما رانيش واحد مانيش باغي نتحط في genre مانيش باغي نتحط في situation وين je sais pas بالك يفهمها faux، بالك parce que شغل ما باليش. Donc انا حنشربها بالتالي، انا حنشرب، بسم الله، وارقام انا براتها. تما influenceur تما خدمته، c'est ça؟ ولا يدير في les réseaux sociaux حاب تقول؟ Réseaux sociaux. انسان معروف. تما يدير في les réseaux sociaux. ما تروحليش تقعد تخمم لي وتزيد عليها. لا لا لا. انسان معروف، ال meilleur وال pire، سؤال راه باين واضح. Pas dire que انت ما تبغيش ولا. ما نبغيش contenu اللي يديرو، تما ما نبغيش contenu اللي يديرو. Pour moi les pires créateurs de contenu اللي انا عندي انايا c'est اللي كاين بزاف يدوروا في تيك توك، داير يخرجوا لي موالف في تيك توك، ندير pas intéressé، في انستغرام قدامنا اللي يديروا les lives ويديروا les publications قدامنا ويسبوا ويطيحوا في الكلام وينسيتيو les gens باش يديروا عفايس ماشي ملاح. Parce que bon لا علينا، كاين côté دين، ربي ما يحبش، وشغل اليوم راك هنا، غدوه وين راك؟ واش راح تخلي موراك؟ واش راح تخلي عباد؟ كيفاش راح يتفكروا؟ كيفاش؟ Parce que هي شغل كاين واحد la règle تقول لك internet n'oublie jamais، انترنت ما تنساش. تما malgré que ما تكونش هنا، واش خليت موراك راح يقعدوا. خاطر علاه même كون زعما par exemple دير هاد les vidéos وتموت، غادي يقعدوا في انترنت، تما يولوا سيئه جاريه، تما انت ميت وسيئات. والعكس صحيح، اذا دير عفايس ملاح في انترنت راح يقعدوا صدقه جاريه، كيما انتم عفسه دير عفسه مليحة اللي ديروها، تعلموا عباد، تمدوا لهم معلومات جداد، c'est quelque chose de bien، شايف؟ وانا pour moi هذوما c'est les pires تاع شغل تاع هادي côté دين و côté تما humain ثاني ماشي مليحه، parce que ما راك تانفلونسيهم باش يديروا عفايس ملاح، شايف؟ وعلى كل حال كاع نغلطوا وربي يهدينا، même on n'est pas parfait، personne n'est parfait. Donc voilà، donc انا pour moi هادو هما les pires créateurs de contenu عندي انا. Le meilleur عندي، le meilleur créateur de contenu pour moi اللي شغل يوتيوب، تيك توك et cetera، كاين بزاف en vrai، كاين بزاف. كاين توما، كاين مراد، مراد ثاني، مراد hyper. شيكور مراد. Mais كاين من شوطات الزوج، سيفو Reviews، il fait des trucs de fou، وكاين سيد احمد. سيد احمد. سيد احمد، انا نكريدي سيد احمد. سيد احمد ميسي تعطاك في غرداء. Il est à l'aise. Il est bien، il est bien. عنده rythme، يهضر بعقله، ما يفورسيش روحو، timbre de voix واحد. سيد احمد، donc pour moi سيد احمد en ce moment c'est l'un des meilleurs اللي راهو في الساحه. تحية. وهذه تحية لهم bien sûr. ميرسي ارقام. لا مزية، peace، on est là. إيه، بالنسبة لي انا je préfère ماذا بيا تعطوني هذيك la couleur جي. Non non non، انت غادي تشرب الصفرة. كاين عفسه صرات، شمسو ادا الكيسان complet خرودهم. علاش خرودهم؟ Parce que كنا مكونسومي déjà ثلاثة ماشي ملاح، باقي زوج ماشي ملاح وخمسة كاع ملاح. تما نوليو شغل نلعبوا jeu تاع كيما نقولوا حنا la crèche، الروضه، شغل نشربوا صوالح شابين وحنا لا ماناش انا هاد العفسه. Donc هادو عاودوا تخلطوا، راه كاين ثلاثة ملاح ثلاثة ماشي ملاح باش نزيدو نزيرو ال jeu. شكون يسقسي؟ ورانا واصلين. يسقسوا، تبان لي هما اللي غادي يسقسوا، هما اللي غادي يسقسونا. قاده وميدو، شكون هي؟ شكون المزعوقه كاع عندكم؟ تكون مزعوقه زعما ماشي شابه. اه عندكم. ما نجموش نجوجو على la beauté صاحبي، هذا خلق ربي. شبه نقول لك ما قدش نقول لك. كذا يقول اسف. لا لا، c'est vrai، خلاص جاوبت. غادي نشربوا، في الكاميرا غادي نشربوا. C'est pas vrai، سؤال غير تاع مورا هذاك نحاهم كاش. قاده وميدو. Oui. سؤال يقول شكون هو ولا هي؟ Peu importe, même في la plateforme تاع انستغرام في الجزائر. Pas que انستغرام. Vas-y. C'est beaucoup plus انستغرام. شكون في la plateforme تاع انستغرام في الجزائر اللي يجيكم fake؟ الكحه هذه يعني متفهم الامر. Fake يعني متصنع، يعني زعما كي تلاقاو في la vraie vie حاجة وفي les réseaux حاجه، شغل. اذا ما تلاقاوش في la vraie vie يبان لكم. يبان لكم، peu importe، المهم هكا عطونا اسم. يوسف قوديح. ماشي متصنع، تسمى باش نكونوا نيشان، ماشي متصنع، بصح شو لا عنده واحد الطاقة في les stories تاعو انتوما ما تحضروا لهاش. حنا في الدار كي يكونوا في كي يدير les stories عنده واحد l'énergie يزيدها شغل سيبيمون سيبيمون، هذيك ما كانش. اسمع لي يوسف الله يحفظك، عملني عبد الرب سامح لي خليها. ميدو يعني ما عندهاش والله ما بالي. ميدو غادي تشرب ميدو. يوسف بيناتنا انا قلت لك طيب لي روحي، اسمح لي صايب لك روحي يوسف. هذا راه يبان راه يبان رغوه، راه يبان رغوه، يبان في حاجة شكلها راه يبان. تفضل ميدو. لا شرب شرب شرب. اشرب غاية، اشرب غاية. ساقا راه نوجد كرسي باش نوض direct، زعما باش نرد قيه direct. لا c'est ça juste كنت صرت شوية. اصرد اصرد اصرد. ريح ما تروحش، وعلاش تروح يا خو؟ الصابون. صابون صابون toujours. بات لي كي الرغوه صابون بعفسه. او سخونة. شي كي سخونة يو جود. باش عرف جاني كي شري كي شغل la texture بصح il est mousseux، يبان يبان في صابون. نسبة الكيوي. ميلو تشرب انا سلكت روحي بيوسف، انا جاوبت قلت صح تما دروك خاوتنا وحبابنا. عندي واحد السؤال en commun. En commun bien sûr، ونظن انه راح نختاروا ال jus اللي غادي تشربوه direct، زعما ما فيها شك. ارقام تاعي تكون شجاع، تاعي تكون كيما نقولوا حنا صدك، تضرب صدرك. هنا ما غاديش تضرب صدرك. اسمعني، هنا غادي تريح تقول نعطيني jus هو وتشربها بكل قناعة. خوتي شا هو ال chiffre الصغير كاع اللي ديتوه من انترنت en collaboration وال chiffre الكبير كاع؟ خير خير. انا نديو. Alors انا انت ال chiffre الكبير c'était jus الاحمر voilà، ال chiffre الصغير c'était jus الاصفر. C'est jus اصفر voilà. ما مليحة، انا بغيت نتمتع، بغيتهم يشربوا على بها عطيتهم هاد la question. غادي ن analyser واحد العفايس هادو راهم يبانوا presque كيف. راه تبان لي الاخر هذا راه يبان ثقيل، انا نظن لي ما نظن هذا. Vas-y. Donc اعطيني بايا. Ça va ارخم. هاني انا بعيد. بسم الله بسم الله. عندك هاي راك تعرف تختار. اناناس. اختاريت معاك قلت لي الرغوه انت دمرتني. انا قلت لك الاخر، قلت لك هذا والله انا قلت لك هذا والله العظيم اختاروا. انت قلت لي تاع الرغوه، هادو فيهم الرغوه. لا لا الاناناس. اناناس شريكي. لا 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 صبرني في مالديف. Donc باقي زوج ملاح زوج ماشي ملاح. شغل جبنا صحابنا راهم يستمتعوا بها، نحكيو على ال chiffre تاعهم وزيدوا يشربوا le jus. مالديف يا ربي صطمنا من العين. جالس معاك الاناناس تاليه. لا لا بصحتك، انا شربتها jus. الله يحفظك. بصحتك بصحتك. والله كملوه. اسمع اسمع اسمع. ايوا غادي ندير لكم contre-attaque، tu vois c'est une attaque في نفس ال domaine. D'accord. دينا ballon hop tac تاع بن ناصر. عاودوا droite، عاودوا نفس السؤال. Non ماشي نفس السؤال. ماشي نفس السؤال non. ايه اوه نفس ال tactique. شحال دخلوا من اليوتيوب في الشهر En moyenne؟ Donc هنا غادي نختاروا le jus تاعنا ونشربوه ان شاء الله. انا غادي نقول واحد الشيء هكا ما بين وبين ال jus الاحمر ال jus الازرق. اصبر اصبر ما تقلق ما والو، ما تقلق ما والو. هذا Oui ارقام جاي قلت لكم باللي جايك شغل يزيد عليها. اشرب غاية اشرب غاية. دير له باي، دير باي deuxième، دير باي اشرب غاية. الحمد لله كاين اناناسه. تعميلو تخدي لي ريح هنا. غادي نريح هنا، سما نرد لكم كلشي هنا فوق الطابله. معليش معليش. انا جاي vrai ما نتحملش كسموك شغل. لا لا نقدروا نبدلوا dernière minute. لا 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 خلي خلي. يبان بنين. بسم الله يا رب. درك الدفق. بسم الله بسم الله. هذا صابون. هذا صابون. باش نتفاهموا، هذا صابون. هذا ايزيز. اوه والله. في l'alcool شغل. لا لا، فاش alcool؟ ريحه فيها كي الريحة. فيها ريحه. نزيدو فيها notre colonne. وقيلا. قول هذا فوزي c'est un fou. قلنا هذا فوزي. خوتي غادي نفهمكم فيه هذاك l'alcool تاع les bébés هذوك. eau de Cologne. eau de Cologne. باش. والله. est-ce que قالوا لك باللي غير jeu هذا؟ فوزي يعطيك الصحة خويا العزيز، tu es le meilleur فوزي، يعطيك الصحة. قاده وميدو، ميدو plutôt، لو كان يخيروك. ميدو. لا لا، قاده. قادة. I play mind games، mind. لا لا، هذه يقدر يجاوب عليها. لا، قاده، القادة لو كان يخيروك انه ميلود يموت ما كاش كاع، يا يخيروك هذه ولا الحب تاعك يروح كاع، خير وحده فيهم. صح، في الكليكه تاعنا faut savoir que عندنا une clique اللي رانا كارين un studio بيناتنا، رانا كاين. شكون اللي راه غيزبل؟ voilà، faut savoir que عندنا une clique، كاين مراد، انا، قاده، ميدو، يوسف قوديح وفيصل دريسي في اللي مول في فيلم نايتو. عندنا des studios عندنا دايرينهم ensemble. دوكا بيناتنا كاع هذيك الكليكه كاع، قاده وميدو، هذا السؤال مجاوب ليكم، d'accord؟ لو كان نحي واحد من هذه الكليكه ما يوليش كاع صاحبنا، ما يوليش كاع صاحبنا. ما با سلام. parce qu'il vous a déçus ولا عفسه هكذا. شكون؟ ما كاش كاع، ما كاش. نحي، شكون تنحيهم هذاك؟ شكون تنحيو؟ ما كاش، نحي روحي. très bien، نحي روحي انا تاني. لا لا، ماشي انتوما. قال بكليكتنا. العائلة الاولى هي تاع الام والاب والاخوه. واه واه، OK. العائلة الثانية هي العائلة تاعنا، يا ربي حفظنا، يا ربي بعد علينا العينين يا ربي. والله هذا ما نقول، كيما في داركم كيما هنا، ما نقادش هادو كاع خوتي، ما نجمش نقنع واحد على واحد parce que حنا شغل بوزل، تك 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 cadre، واو. صح. مثال هذا normalement عليها ما نشربش ال jus. اصبر، وانت ميدو؟ la même réponse. la même réponse. ما تنجمش تقنع واحد. شوفوا، c'est bon، خلاص، رياضيا كنتوا قادرين تسلكوا روحكم. كيف؟ ميدو يجاوب قاده وقادة يجاوب ميدو. خوتي هذه الشربه التاليه، donc عطاونا الشكله. ميدو. بسم الله. cheers. واحد، زوج، ثلاثة. bien. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، goût تاعش هذا؟ هذا هذاك الابيض هذاك. noix de coco. noix de coco. ما هذا bien. non، هذا bien والله. كاين خطا في المعادله. la prod. la prod غلطت بصح شو ولا la prod. الحمد لله، يعطيكم الصحة la prod. قبلوتو انا. والله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم la prod، يعطيكم الصحة. ختامها مسك. معليش. شو كنت حاب نشوف ميدو يتقيا، mais bon، معليش، c'est pas grave. طاب نعم. انا قلتها لك الساعه، انت قلت لي روح تاكل. الاحماض الامينية راها تخدم. j'espère تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، j'espère تكونوا استمتعتوا. كما قلنا لكم، الى عجبكم هذا ال concept بغيتوا نزيدوا واحدة اخرى نزيدوها، الى تلحقوها 130 mille j'aime، تفهمنا حنا والشبيبه، كنت تلحقوها 130 mille j'aime ندير لكم واحدة اخرى، ولكن شافيها لا نعاودوها. غادي نعاودوها شغل بالماكله هاد الخطره، donc فيها شوية les insectes، شوية حاجه. normalement تبقى عليهم الا بغاو. خوتي، تعرفوا بلي رانا حاضرين في هاد la chaîne كل سيمانه، واذا راكم باغيين تشوفوا des vidéos واحد اخرين تاعنا، ما عليكم غير تكليكو هنا، والو les vidéos راهم خرجوا لكم، وحنا نروحوا ونخلوكم تفرجوا، donc تبقوا على خير. السلام عليكم. أيوه.